السلام عليكم شباب، طبعا رجعنا لكم بفيديو جديد وحلقة جديدة، واليوم راح نلعب ضد منوعات علي واحمد. راح نلعب ويا احمد، ما راح نلعب ويا علي، وان شاء الله اليوم راح نسحله سحل، لان هاي المباراة الاخيرة غلبني 3-1، وان شاء الله اليوم راح اغلبه نفس النتيجة، لو 3-2، 3-1، هو نفس الشيء يجوز. ولا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. ويلا شباب، خلينا نبدي. شوفوا شباب، طبعا هاي تشكيلتي، شوفوا شباب، وهاي تشكيلة احمد، شوفوها، يعني هو تقريبا اقوى مني شوي. هسه نبدي وياكم باللعبة. وطبعا شباب، هاي راح نبدي. شوف شباب، حرك center، طيح الكرة على بيكن باور، بيكن باور الى فان دايك، فان دايك، صعبة الكرة، يمررها الى مارادونا، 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 صعبة. اول جول يا شباب من هالاند. شوفوا شوفوا يا شباب، اول جول من هالاند. ابلع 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 مستر احمد الملك، ابلع. يلا شباب، هسه نبدي. شوف شباب، صعبة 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 من بيتزا بيتزا، صعبة. شوف شباب، شباب نعطيها الباص. نعطيها شباب وراحت. طبعا انا شباب ما اعرف يعني اعلق، بس هيك جاي اعلق. شوف شباب، هسه نعطيها المن، نعطيها عرضية، عرضية. هسه يشمل الكرة. شوفوا شباب، لا وتروح. هسه شباب النت شوية تعبان يا شباب، شوف شوية جاي يقطع. سنعطيها المارادونا، المارادونا. شوف شباب النت شوي ناخذها. الثاني الثاني الثاني، خلاص الثاني يا شباب، الثاني من يا هو مارتينيز. شوف شباب، الثاني من مارتينيز. ابلع مستر احمد الملك، ابلع. اليوم سهل اسهلك سهل، اليوم ما بيها اي مجال. لا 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 لا، يعطيها للحارس، الحارس يشمرها للمهاجم، يعطيها مرة ثانية. صعبة صعبة الكرة. شوف الحارس مالهم وين طلع يا شباب، هذا هو جاي طلع، ما ادري هو يطلع بوحده. سنعطيها المهاجم هالاند. شباب لا، ما اريدهم يتجولون اليوم شباب. شباب هاي صعبة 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 الكرة، صعبة. لا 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 لا، شمارها عالية اليوم، سحل نسحلك. طبعا شباب هو مو يمي جاي اصور، هو ببيت يعني بغير بيت وانا بغير بيت. ذاك اليوم شباب بالشوط الاول هم غلبته 2-0 وخلص الشوط الاول، بعدين عادني بالشوط الثاني، فاللعبة الاخيرة غلبني 3-1. شوفوا شباب، يلعب الكرة عرضية، نطيها للحارس، فهو غلبني 3-1 ونشرها اليوم، نشرها. روحوا طبوا على قناته وشوفوها. وان شاء الله اليوم ناخذ الثار قوي، ناخذ الثار. طبعا هو بس يرشي بالحكام. شباب ترجع الكرة عليه. طيح الكرة، طيح. صعبة صعبة الكرة، صعبة شباب والله صعبة. جينا الثالث نقول يا شباب، بس الثالث نقوله. ان شاء الله نقوله بالشوط الاول، ما نرد بالشوط الثاني، على مود نسحله سحل اليوم يا شباب. يريد يسدد الكرة من بعيد يا شباب. هسه يعطيها المارادونا، المارادونا، مارادونا. ولهنا وصلنا لنهاية الشوط الأول، نجيكم بالشوط الثاني. طبعا شباب يحرك center نلعب، وبداية الشوط الثاني راح نلعب. طلعتها من فان دايك شباب، وضعية تسلل شوفوا، طبعا ما صورتها. لا لا لا، يا رب الثالث يا شباب، الثالث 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 الثالث. طبعا شمارها با. طبعا هو ما ادري شنو النت مالهم فاصل، ما ادري صاير بيه. طبعا زاوية يا شباب، ان شاء الله تطب جول هاي الزاوية، ما تطب. راح يقول يا شباب، لا لا لا، دغضوها منه والله. لو رايح محمد صلاح، لو رايحت له جول 100%. الثالث الثالث يا شباب، الثالث الثالث، وين الله يا شباب، الثالث يا شباب، الثالث، الجول الثالث الدقيقة 55 من نيمار. لا لا شباب، من مبابي، مبابي. هسه ندور الرابع اليوم، ما نخلي جول، جول واحد ما نخلي. لا يا شباب والله حظ، جو جول الا شوي يا شباب. الرابع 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 الرابع، لو خرب انه يا شباب والله حظ الا شوي. بعد ما يقدر انه شباب، بعد ما يقدر انه. روح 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 روح. شو هو هم جاي يصور حلقة، بس تفشل من هاي الحلقة مالته. نطيها شباب رمية. هسه شباب يهجم يهجم. شوف شباب، لا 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 لا، ولك لا. شوف شباب هواي اخطاء جاي نخطأ يا شباب. ولك الطباس. شوف شباب راح يقول، راح يقول يا شباب، راح يقول، راح يقول وصاد الحارس. لا شوف شباب ان شاء الله نجيب الرابع، نطقه بالاربعة اليوم. اي شباب شوفوا، شوفوا هسه الكرة، كرة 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 كرة، ما طلع ما طلع. هاي صعبة، هاي صعبة الكرة، هاي صعبة. باص باص باص، خرب يومك يا شباب، خرب. وياخذ رمية زاوية، راح ياخذ يا شباب. هاي مو جول، باون شمرها. اليوم نغلبه بالأربعة اليوم. ما يطن. شوفوا شباب ايش كم فرصة ضاعت يا شباب. جبنا السادس. طبعا انا صمتت بالحر شباب، جوا هوسة وما اقدر اصور. لا يا شباب، لا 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 لا. شوف شباب شو وقت تخلص المباراة، العرق قام ينزل. راح بس لا جول، بس لا جول، مرة يدق جول. لا يا شباب زين ما جول. ورمية تماس إلنا يا شباب. صعبة صعبة شباب، طقوها. طبعا الطق 3 دقايق. يلا عادي، احنا فايزين، حتى لو يقول ما يقدر. ولهنا خلص الشوط الثاني 3-0. شوفوا شباب، 3-0، غلبناه 3-0. وان شاء الله اذا عجبتكم هاي السلسلة ننزل لكم وياها، ولا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس، ومع السلامة.